أيمن الجراد بقول لك بعاني من شخير، بشخور أو بشخر. كلنا طلع هالخشم، ها شوف، كلها بتشخر. طمنا احنا من العرب يعني خشومنا كبيرة، وخاصة عند الرجال بشخوروا. أصابع بتيجي ببيعوها بالصيدليات آه، زي أبو فاس إذا بتتذكروه، هذا اللي بعطي زي ريحة النعنع قبل النوم. بحط إصبع هون بشم، وهون بشم، بتفتح المسامات، بتريح بالشخير. طبعا أسباب الشخير كثير، منه جيوب أو زيادة لحميات في الأنف، شايف هاي على الأغلب. وفي ناس بيعملوا عمليات بيشيلوا هاي الزوائد اللي موجودة بالأنف، يعني بدك تشوف طبيب أنف وأذن وحنجرة. أنا ما سويتاش مع أنه بشخور زي القيطار، مزعج، بس خفت. بدي أقول لك شغلة ثانية، إذا عندك وزن زايد كمان حاول تخفف الوزن. إذا ركز معاي، إذا نفسك بقطع وانت نايم، يعني انت نايم وبتصحى بتك هيك بتصحى، ها بنقطع نفسك، كثير بتصير يا اخوان. بتلاقيك نايم بتصحى مخنوق، ها ممكن يكون عندك اشي بسموه سليب ابنيا، بمعنى قطع النفس اثناء النوم. هاي قطعة النفس اثناء النوم مشكلة، ما بتخليك تعرف تنام ولا بترتاح ولا بتشبع من النوم. أنا عملت رسالة الماجستير عندي هون ببريطانيا عن مشاكل النوم، وطلعت فيهن فيديوهات، طلعت فيديوهات عن مشاكل النوم. كانت رسالة الماجستير، أنا عملت علوم صحية أو بسموها بالإنجليزي Health Sciences، عملتها بجامعة لندن University of London، وكانت رسالة الماجستير عن مشاكل النوم، فعندي خبرة نوعا ما في مشاكل النوم أيضا. فإذا كان عندك بتوقف النفس وخلال النهار دائما بتحس حالك زي اللي نعسان، زي اللي مش مرتاح، متضايق، أو بتلاقيه قاعد عند الظهريات بهالشغل ما بتوعه لأنك بتكبي، فبكون قطعة النفس ساي أثناء النوم مأثرة عليك بشكل كبير. فهاي الحالة بنصحك تراجع طبيب أو طبيبين من الاختصاصات اللي بدي أذكر لك إياها. يا إما بتشوف طبيب أنف وأذن وحنجرة، أو بتشوف طبيب أخصائي بالنوم. يعني ببريطانيا في أطباء مختصين بمشاكل النوم، وبعملوا تخطيط للدماغ، وبشوفوا الموجات وبحللوها وبشوفوا شو اللي بصير عندك أثناء النوم. بعض الناس يا أخوان من مشاكل النوم هاي قد يلزمه بسموه سيباب، يعني جهاز. في ناس ما بتعرف تنام بالليل إلا إذا حط جهاز بعطيه هواء، وفي منهم بيضطر يحط أكسجين مع الهواء، وهذا الجهاز بينام طول الليل هو عليه جهاز مغطي ثمه وخشمه. وفي بعض أنواع الأجهزة بتغطي فقط الأنف. هذول قد يحتاجهن الإنسان. معظم الناس اللي بتصيبهم هاي الحالة أو اللي بيحتاج هذا الجهاز بكون عنده وزن زايد، قد يستغني عن هذا الأمر، قد مش دائما، بتخفيف الوزن. اي والله، والموضوع يطول، وإلي مواضيع فيديوهات أتكلم فيها عن النوم ومشاكل النوم منشورة على اليوتيوب تحت قائمة أمور طبية وصحية. بسم الله، قهوات من الآخر، لايقات ومرتبات ومتكتكات زيكم.